السلام عليكم إلى إخواني وأخواتي المتأثرين والمعجبين بالفرق الكورية والكيبوب والبي تي اس وأعضاء الأرمي. أهديكم هذه الحلقة. في البداية، حين يتعارض النص الشرعي مع الهوى، فإن ضعاف الإيمان يغلبون الهوى على اتباع النص الشرعي، ولذلك قال الله عز وجل: ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. وقال سبحانه: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. فالذي يضعف لهواه يهلك، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك كان أفضل الجهاد أن يجاهد الرجل نفسه وهواه. فقوام التكليف إخواني وأخواتي في شرع الله تقابل إرادتين: إرادة الله وهوى النفس. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. ولذلك حتى تؤمن بالله وترضى بشرعه لابد أن تقوم بالتغلب على هواك. قال الله عز وجل: فاستقم كما أمرت لا كما تهوى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. فهذا أصل العبودية لله والتسليم لله. فبدلا من أن يغريك هواك تسلم للنص الشرعي وترضى بشرع الله وتتبع الأمر الإلهي، ومن هنا يأتيك النصر وتصبح عبدا ربانيا وتصبحين أمة ربانية. هذه أصول عقيدتنا، أن النصر يكون بالتسليم لأمر الله. أما إذا خالفنا أمر الله وتعلقنا بالهوى ضعف الإيمان. والآن دعونا نحاكم التعلق القلبي بالفرق الكورية، نحاكم هذا التعلق للنص الشرعي. لكن قبل ذلك أذكركم أن هذه الفرق فرق تجارية ربحية. البي تي اس والسوبر جونيور والكيبوب عموما ناس بتاكل عيش، ناس بتتاجر باستثارة العواطف. ذكاء هذه الفرق أنهم استغلوا فراغ وتفاهة بعض الشباب والفتيات، عرفوا يلعبوا على هذا الوتر جيدا. اتكلموا عن الحب، كيف تحب نفسك، كيف تتحدث مع نفسك، فارتزقوا من هذه التجارة، تجارة استثارة العواطف. جمعوا ملايين الدولارات من هذه التجارة. أرباح شركات الكيبوب تصل في العام الواحد إلى مليارات الوونات، الوون عملة كوريا الجنوبية. فرقة البي تي اس وحدها جمعت في شهر واحد 50 مليون دولار، مبالغ مالية رهيبة دخلت جيوب أعضاء فرقة البي تي اس. وفي جدة لما أتت فرقة السوبر جونيور كان متوسط ثمن التذكرة حوالي 1000 ريال سعودي، وتذكرة الواقف في الدائرة الذهبية أكثر من 2000 ريال سعودي. لكن هذه الفرق تقوم بأعمال خيرية كثيرة، هكذا يقول المعجبون. موضوع الأعمال الخيرية التي تقوم به شركات الكيبوب موضوع مضحك. لا يعرف الشباب الذين يفرحون بهذه الأعمال مهارات الماركتينج في الأعمال الخيرية التي تقوم على حسابات الربح والخسارة. أعطني كاميرا، سأتبرع أمام هذه الكاميرا حتى أحصل على حب جماهيري أكبر. هذه ليست صدقات نابعة من الإخلاص لله سبحانه. ولو كنت فرحان بهذه الفرق لأعمالها الخيرية يبقى سليمان الرجحي رحمه الله أولى بحبك. هذا الرجل له وقف ب60 مليار ريال سعودي. فالفرق الكورية فرق الكيبوب هي فرق ربحية تجارية مصلحية لا أكثر. أما على المستوى الاجتماعي فأغلب أعضاء هذه الفرق يفتقدون معنى الحياة على كل ما عندهم من متع الدنيا، إلا أنهم يكثر جدا بينهم الاكتئاب نتيجة عدم الإيمان بالله، نتيجة الشعور باللا غاية،
نتيجة الشعور بالعدمية، لذلك يأتي الانتحار في مرحلة تالية. وهذا ما حصل مع عضو فريق شايني الكوري جون غه يون. جون غه يون انتحر في قمة مجد الفرقة وفي أوج شبابه. فهذه الفرق الكورية لا تؤمن بالله، كفار، بل إن كثيرين منهم ملاحدة. نعم، ملاحدة، ليس لديهم دين. وهذا ظاهر حتى في كلمات الأغاني التي يغنونها، مثل أغنية Always التي غنتها فرقة BTS، وهي أغنية إلحادية بامتياز. يقول الملحد المجرم عضو الفرقة: إذا قابلت الله فسوف أمسكه من رقبته. ملحد قذر. طبعا هذه الأغنية أثارت موجات غضب، فقاموا بالاعتذار عنها، لكنها حتى الساعة توجد على حسابهم الرسمي في الساوند كلاود. فهؤلاء ملاحدة مرتزقة. وللأسف سمعت أن جدة تخطط لاستقبال هذه الفرقة، ويجب على المسلمين أن ينهوا عن هذا المنكر. قديما كانت حملات تشكيك المسلمين في دينهم تحتاج أرتال من الأموال، جهود ضخمة حتى يقنعك الكافر بحماقاته. أما اليوم فنحن من يدفع المال حتى يحصل على هذه الحماقات. وتأتي فتاة مسلمة لتقول: قلبي يكاد أن يتوقف حين أرى أحد أعضاء هذه الفرقة. أخواتي المسلمات، لا تكن سلاحا بيد العدو يستخدمه نحو الأمة. أنا كنت قبل ذلك أستغرب لماذا الملاحدة دائما يهتمون بملف المرأة، دائما يهتمون بالشبهات حول المرأة، مع أني في الواقع ومن خلال رصدي للإلحاد أقل الناس تأثرا بالإلحاد هن النساء. طيب لماذا الملاحدة المجرمون يهتمون بالمرأة؟ اكتشفت أن هؤلاء يكفيهم فقط أن تخفف البنت المسلمة من حجابها، هم يكتفون بهذا، تصبح أقل حياء، تثار غريزتها. هم يكتفون فقط بسلاح التبرج، لأنهم يعلمون أن سلاح التبرج وقلة الحياء من أشد الأسلحة فتكا بأي أمة. إذا وضعت المرأة حجابها هزمت الأمة سريعا. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. والحديث في صحيح مسلم. ففتنة التبرج أضر فتنة بالأمة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. والحديث متفق على صحته. يكفي أن ننظر أنا وأنتم إلى أوروبا وأمريكا. أوروبا وأمريكا اليوم تعانيان من أكبر أزمة أخلاقية في تاريخ الجنس البشري. ملايين الأجنة تقتل في صمت تام لا يسمع عنها أحد. بداية مصدر هذه الجريمة جريمة قتل الأجنة، جريمة السماح بالإجهاض. بداية مصدر هذه الجريمة كان التبرج. أثيرت الفتن، أثيرت الشهوات، ظهرت علاقات خارج الزواج، وبالتالي ظهرت الأجنة غير المرغوب فيها. والحل كان قتل الأجنة. تسلسل بدايته كانت التبرج. واليوم لا تستطيع كل دساتير الغرب أن تمنع هذه الجريمة، جريمة وأد الأطفال، لأن منع هذه الجريمة يقتضي العودة للحجاب، وهذا محال عند الغرب اليوم. أمريكا اليوم أضعف من الشهوة، ولذلك أصبحوا اليوم مضطرين للقبول بقتل الأجنة. يسمحون قانونيا بقتل الأجنة، يسمحون قانونيا بالإجهاض، لأن البديل صعب بل أقرب عندهم للمحال. How did you hear it? We heard it from our house. Oh, yeah? Now, my kid says it's a baby. I said it's an animal. Like, finally got me up here. We did find it. Right under here. All right. 2283 on hold. Look at you, sweetheart.
sorry. I'm so sorry. Look at you. Breathing, crying, trying to comfort him. Pepper. Oh, look how precious you are. Yeah. Look who's here. Open it up. You sweetie. فبتنازل الفتاة المسلمة عن حجابها تسقط لبنة من لبنات هذه الأمة. فبتنازل الفتاة المسلمة عن حجابها تسقط لبنة من لبنات هذه الأمة، وهذا منتهى أمل المتربصين وهم كثر. نعود مرة أخرى للفرق الكورية والكيبوب. على المستوى الثقافي أغلب أعضاء هذه الفرق متوسط الثقافة إلى أقل من المتوسط، وهذا يظهر في أساليبهم السخيفة في الاستهزاء بالمرأة. نعم، احتقار وازدراء المرأة دون أن يدروا. هذه الفرق وهم بيلعبوا سوا، من يفشل منهم في مسابقات اللهو وألعاب الورق والكوتشينة يعاقب بارتداء ملابس النساء. وإذا لم نعتبر أن هذه إهانة للمرأة، لأني لا أحب أن أظلم حتى من أختلف معهم، إذا لم نعتبر هذه الحركات إهانة للمرأة فهي على الأقل دليل على مستوى ثقافي منخفض لدى هذه الفرق، وخاصة فرقة BTS. أيضا نقطة مهمة بالنسبة لهذه الفرق، فرق الكيبوب، هل سمعتم يوما كلمة انتقاد واحدة من أي فرقة كورية، BTS، السوبر جونيور وغيرها؟ هل سمعتم كلمة انتقاد واحدة للجرائم التي تجري بحق المسلمين الإيغور في الصين؟ المسلمين الذين نهبت بلادهم ثم هم اليوم يجبرون على الإلحاد. كثير من أعضاء هذه الفرق الكورية من الصين، المفترض يعرفون جيدا ما يجري هناك. بعض أعضاء فرقة السوبر جونيور من الصين، هل سمعتم كلمة إدانة من هذه الفرق لما يحصل للمسلمين من إجبارهم على الإلحاد وتبني الشيوعية؟ كل يوم اثنين في 10:05 كان علينا أن نقف لنردد النشيد الوطني الصيني. بقية أيام الأسبوع كان علينا أن نغني 5 أغاني في اليوم. هل سمعتم أيا من هذه الفرق ينتقد ما حصل لزميلهم مغني البوب الصيني أبلاجان أفوت حين أجبر على الشيوعية؟ يعتقد اليوم أن 10% من الإيغور في الصين يعيشون محتجزين في معسكرات، نساء ورجال من جميع طبقات المجتمع. القمع يطال الجميع، حتى نجم البوب أبلاجان أفوت الذي يمجد في أغانيه ثقافة وهوية الإيغور وقع ضحية أكبر عملية احتجاز جماعي في القرن 21. هذه الفرق تعمل فقط تحت مظلة علمانية، لا تجرؤ أن تخرج على هذه المظلة، ودي صورة من خطابهم تحت سقف أشهر رموز العلمانية اليوم في العالم، اليونايتد نيشنز. والآن دعونا نحاكم التعلق بهذه الفرق للنص الشرعي. أنت أخي الكريم وأنت أختي الكريمة، لو كنتم معلقين قلبيا بهذه الفرق فهذه مشكلة، لأن المسلم لا يعلق قلبه بحب كافر مطلقا. قال الله عز وجل: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله. بل على كل مسلم أن يعتقد أن من ليس على دين الإسلام فهو من الخاسرين، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. فأوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. تحب الإنسان لطاعته وتبغضه على قدر معصيته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أوثق عرى الإيمان الموالاة في الله والمعاداة في الله والحب في الله والبغض في الله عز وجل.
فمن أكبر أدلة إيمانك أن تحب إنسانا لطاعته وتبغض إنسانا لمعصيته. المشكلة الثانية في التعلق بهذه الفرق أن المرء مع من أحب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب. وهذا الحديث وحده يكفي لأن يخاف من تعلق قلبه بهذه الفرق، يخاف على نفسه. المشكلة الثالثة أن الأغاني والمعازف محرمة وفيها تحريض على المعصية وحث للشهوة وتحريض على العشق وتعلق القلب بغير الله. وقد حكى الإجماع على حرمة هذا النوع من الأغاني المصحوبة بالمعازف جمع كبير من أهل العلم كالقرطبي والطبري وابن الصلاح وابن رجب الحنبلي وابن القيم وابن حجر الهيتمي وغيرهم. الإقلاع عن التعلق بهذه الفرق يحتاج منك استشعار عظمة الله في قلبك، واستشعار عظمة الله يتأتى بالانكسار بين يديه سبحانه والدعاء له. ادعوا ربكم تضرعا وخفية، تدعو الله عز وجل، تقترب منه، تشعر بالتذلل بين يديه. إلى جانب الدعاء والتضرع استشعار عظمة الله عز وجل يأتي بتأمل وتدبر آيات القرآن الكريم. ومع الوقت والله سيختفي من قلبك التعلق المحرم بهذه الفرق، وسوف تصبح مكانه طمأنينة الطاعة وسكون النفس. فلا شيء يجمع نفسك ويطمئن روحك ويهدئ من وحشتك، لا فرق كورية ولا كيبوب ولا BTS ولا فرق ماجنة. لا شيء يطمئن لهفة روحك مثل تدبر آيات من القرآن الكريم. اقرأ كل ليلة 50 آية من القرآن بتدبر، وانظر حالك بعد أيام، بل والله بعد لحظات من القراءة سوف تشعر أن روحك عادت إليك من جديد. أما الاستغراق في الهوى المحرم فيصنع منك إنسانا تائها حائرا مشتتا كثير الذنوب والأخطاء. قال الله عز وجل: ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن مما أخشى عليكم مضلات الهوى. وقال الشعبي: سمي الهوى هوى لأنه يهوي بصاحبه. وانظر لحالك بعدما تعلقت بهذه الفرق، تجد في نفسك نسيان للحلال والحرام، لم يعد يتمعر وجهك للمعصية. لو رأيت معصية لم تعد تغضب، لم تعد تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر. ضعف الخشوع في صلاتك وانشغلت عن القرآن، وأنت أصبحت تتقبلين تماما تخنث الرجال، رجال مخنثين، مع أن النبي صلى الله عليه وسلم لعن المخنثين من الرجال. ولا يوجد أقرب تخنثا من الفرق الكورية، يخرج أفرادها بميك اب كامل، مكياج كامل. خذ قرارك بنفسك ومن الآن، فهناك معادلتين اثنتين لا ثالث لهما. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، معادلة. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى، المعادلة الثانية. فاختر في أي معادلة تحب أن تكون. أصلحنا الله وإياكم. وفي الأخير أوصيكم بقراءة كتاب علو الهمة للشيخ الدكتور محمد إسماعيل المقدم. كتاب يرفع همتك للدين والطاعة، يرفع همتك لعمل الخير، وسوف تجد نفسك أقوى بكثير بعد قراءة هذا الكتاب. رابط الكتاب أسفل الفيديو. إلى جانب كما اتفقنا أن نقرأ كل يوم 50 آية من كتاب الله بتفكر وتدبر، لا تنسى. أشكركم على حسن الاستماع، جزاكم الله خيرا، ولا تنسوا نشر هذا الفيديو بين متابعي هذه الفرق، والسلام عليكم. أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون